السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد بعنوان تفسير حلم الخيار للعزباء والحامل والمتزوجة. نبدأ بالعزباء. الخيار في منام العزباء إذا كان في موسمه يدل على حصولها على ما تتمناه وما تحلم به. إذا كانت طالبة نجحت وتفوقت في دراستها، وإن كانت في سن الزواج تزوجت بإذن الله تعالى. أما الخيار المخلل أو الخيار إذا كان أصفرا يدل على الشر. إن كانت طالبة رسبت، وإن كانت في علاقة عاطفية فارقت شريكها، وإن كانت على وشك الزواج فشلت خطبتها أو زواجها. الخيار المخلل والأصفر يدل على الرسوب في الدراسة، كما أنه يدل على المرض والتعب. تقطيع الخيار، أما على عكس من ذلك، تقطيع الخيار للفتاة العزباء أو للمرأة العزباء خير وبركة وزواج وعقد قران بإذن الله تعالى. أما تفسير الخيار للحامل يدل على الخير والبركة لها ولجنينها، كما يدل الخيار الأخضر في منام المرأة الحامل يدل على جنس المولود، مولود ذكر بإذن الله تعالى. أما الخيار الأصفر أو الخيار المخلل يدل على المشاكل والصعوبات والمشاكل الزوجية والمادية والصحية والأسرية. الخيار الأخضر على عكس من ذلك للمرأة الحامل يدل على زوال المشاكل والهموم والأمراض والتعب. أما الخيار بالنسبة للمرأة المتزوجة، إذا كان الخيار أخضرا يدل على زوال الهم والغم وانتهاء المشاكل والخلافات. إذا كان الخيار في غير موسمه يدل على عكس ذلك، الهم والغم. أما إذا كان الخيار أصفر يدل على المرض للمرأة المتزوجة. شراء الخيار وزراعته يدل على الخير للمتزوجة كالحمل مثلا. دمتم في أمن الله وسلامته ورعايته، حفظكم الله من كل مكروه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.